اليوم رانا نتباهوا بالتعادل ضد السودان. هذه فضيحة الى البلد الجزائر، الجزائر فضيحة لبلادنا، parce que حنا فرنسا عايشين هنا في الجزائر، هذه فضيحة لبلادنا، parce que غدوه ان شاء الله على باليش انا les autres pays، ما على باليش soit africains ولا maghrébins ولا européens، هذه فضيحه. عيب ولا غير عيب، عيب. انا يشهد التاريخ باللي كان اللهم قد بلغت، قلت لكم باللي ولا ديناها ولا دينا la coupe arabe، c'est que كره القدم ياك elle n'est pas juste، لا لا لا، ماشي منصفه. اليوم كاين شفنا مقابله ولا الفريق خويا حسين ولا فريق السوداني ضعيف هكذا، صافي حنا اضعف منه، puisque ما تقدرش تربح فريق ضعيف، صافي انت اضعف من الخصم تاعك. انا اليوم ما شفت حتى حاجة تفرح، ما شفت حتى حاجة digne d'une équipe. déjà يا جماعة الخير، ال football يقولوا ال football تاع الرجال، فوق الميدان تكونوا رجال. وراهي la grinta، وراهي هذيك l'envie، la rage هذيك باللي حبينا نديو هذا الكاس للمرة الثانيه. على بالك بلي فريق السودان ما سجلش ولا هدف في كاس العرب.